السلام عليكم البنات، مرحبا بكم سور ما شين يوتيوب لو موند دو نينا. اليوم جيتكم قهوه العصار، جبت لكم حاجه مالحه وحاجه حلوه. جبت لكم واحد الخفيفات يديروهم قبيل تاع سيدي بلعباس، هما كيطيبوهم بعد يديروا العسل فوقهم. انا صراحه نحبهم مالحين برك بلا عسل. كاش نهار ان شاء الله راني نبارطاجي لا فيديو تاع هاد لا غوسيت معاكم بزاف شابه. و ميم طون جبت لكم معجون تاع الكرموس تاع الدار، كنت درتو ديك النهار. كما على بالكم كل مره لازم معجون تاع الدار دائما يرافقنا في كاع لا سيزون. واليوم ان شاء الله نبداو لا روتين تاعنا بالقهوه، وان شاء الله نديرو عشاء كيف كيف. اقعدوا معايا باش تشوفوا لا سويت. بون جيتكم بلا روتين تاع العشيه، نديرو العشاء ان شاء الله. نبداو اليوم حنديرو لي كرواسون سالي ونرافقوهم افيك اون سوب. فليل نبداو بلي كرواسون باسكو لا بات باش تخمر لنا. واش نسحقوا في هادو لي كرواسون؟ نسحقوا 600 غرام تاع فارينه، 600 غرام فارينه. نسحقوا ان بو تاع ياغورت ناتوريل، ياغورت طبيعي. نسحقوا ملح، نسحقوا سكر، ونسحقوا زيت. بون الزيت لو بو تاع الياغورت هما اللي نعبروا به، يعني نديروا الياغورت تاعنا في حاجه ونعبروا به الزيت. الوغ ان بو تاع زيت، خميره تاع الخبز وما دافي بيان سور. نبداو. الوغ واش نديرو؟ نخلطوا كاع لي زانغريديون كيف كيف. نبداو بالياغورت ناتوريل، بالياغورت طبيعي. en même temps نديرو السكر، السكر نرافقوه بالخميره. نديرو الملح، نزيدو الزيت، لو بو تاع الزيت اللي قلت لكم نعبرو به. كلش en même temps في خطره. هاد لاباط تجي بزاف كيما نقولوا طريه. ونبداو نخلطوا في لي زانغريديون، نبداو في المكونات نخلطوا فيهم بشويه هكا. ندخلوا هذاك الياغورت مع الزيت مع الخماره والسكر، ندخلوه برك هكا. ملاحظه هذاك الياغورت ناتوريل يمد بزاف طراوه لاباط. غير هكا. كي تحسوا المكونات كاع دخلوا في بعضهم، نبداو نزيدو بشويه الماء برك. واش نقول لكم، لازم هاد لاباط تجي شويه تتلاصق، ما تجيش يابسه. الماء نزيدو غير بشويه ونشوفو باش ما تغلبكمش. هاكو تشوفوا مازالت مخصوصه شويه. نلمها ونولي لكم. بعد اللي تلمت لي لاباط حطيها فوق لو بلان دو طرافاي تاعك ودلكيها شويه، زوج شويه ماشي بزاف. هاكي تشوفي فيها بلي اي تتلاصق. شوفي لازم تجي تتلاصق، ما تجيش لاباط ما تجيش يابسه، تجي بزاف طريه.
غير شويه دلكيها غير شويه هكا ما بين صباعتك هكا. هاكو تشوفوا باللي تتلم وحدها. فوالا هذه هي لا تكستور اللي انا حابينها. فوالا هكا ونديروها دون ان ريسيبيون ونخلوها تخمر. وبعد حين ومن بعدك نحكموا ان ريسيبيون واحد اخر ندهنوه بشويه زيت ونديرو لاباط تاعنا لداخل ونخلوها تخمر كيما دوكا الحاله ودافي بفي تخمر لنا. نخلوها تخمر دون ان كوان نشوفوها واحد 15 20 دقيقه نعاودو نولو ليها. قلنا لي كرواسون تاعنا نرافقوهم افيك اون سوب ولا سوب تاع اليوم كيما لا باس تاع لي سوب كاع تقريبا. بون فيها بطاطا فيها بصل فيها قرعه فيها زروديه وزوج سنينات توم. دوك نقول لكم واش درنا كامل فيها. بون في القدره تاعنا درنا شويه زيت شويه زبده ودرنا الخضره تاعنا. درت فيها 3 حبيبات بصل مقطعين هكا باسكو ومن بعد حين ميكسيو كلش بصل. ودرت فيها زوج بطاطا 3 زروديه وزوج حبيبات تاع قرعه وزوج فصات تاع توم. هذه كيما نقولوا الخضره نقطعوها هكا كاريات باسكو حين ميكسيو كلش. نسحقو تاني كرافس قطع. واش نسحقو تان نسحقو ان كوب تاع جامبو. انني دايره تاع بقري نتوما ديروا الذوق اللي تحبوا. تقدروا تاني كي عندكم تكون عندكم اون كاركاس تاع دجاج عنقوق ولا كيما نقولوا صدر كنتو نحيتوه ولا العظم ديالو زيدوها مع لا سوب تجي بزاف بنينه. واش نسحقوا لي زانغريديون كيما نقولوا لي زيبيس. بون عندنا ملح كركم جوز الطيب سمحوا لي كبابه ولا فلفل كحل وبيان سور جوز الطيب. الكبابه ديروا اون بتيت كويير مش لا سافور تاعها ما تغلب لكمش على لي زيبيس واحد اخرين كيما على بالكم هي ايبيس شويه قاطع ما تكتروش منه باش ما يتغلبش البنه تاعو على لي زيبيس الاخرين. وشويه جوز الطيب لا نوا د مسكاد. فوالا هادو هما نخلطو كلش هكا. ما نكذبش عليكم انا لي سوب تاوعي نقليهم ما قبلش قبل نمرقهم بالماء ندوزو قباله نقليهم. هاكي تشوفوا راني نقلي في الخضره باسكو لا سوب كي تقلى الخضره تجي بزاف بنينه. خير ملي تمرقيها بارد في بارد. نسيو نقلو مليح ديجا بدات الريحه تطلع. ما نكذبش عليكم انا لا سوب معتمده بزاف عليها. نديرها يا لو كان اون فوا باغ سيمين لولادي. برك عندي بزاف لي غوسيت تاع لي سوب وان شاء الله مع الوقت نبارطاجيهم كامل معاكم. فوالا ديجا كنت تشوفوا بلي الخضره كيفاش راهي. دوكا نمرقها بالماء سخون. فوالا نمرقوها بالماء سخون. كي نمرقوها بالماء سخون الخضره تاعنا ما تقرسلش وبفيه ترفد الغليه. الوغ الماء نديرو جوست فوق الخضره تاعنا ماشي بزاف نخلوها طيب. دوكا نروحو نشوفو لاباط ديالنا. شوفوا الله يبارك كيف خمرت. شوفوا نديغازيوها
شوفوا كيف راهي خفيفه ريشه. نحلوها فوق لاطار. دوكا نفتحوا لاباط. الله يبارك، هي خامره وكلش. لي كرواسون تاعنا باح نحشوهم بحاجه سهله كاين في كل دار. حنحشوهم بالفرماج، فرماج تاع الطالي، هذاك اللي يجي كيما نقولوا يدوب. فرماج اللي يدوب. فوالا. وحنعطيكم واحد الطريقه سهله باش ما تبقاوش تكسروا في راسكم. نحكموا طبسي ولا خطيوه ولا، ونديروا لو تور بالجراره. باش يجوا كاع كيف كيف، وتجي الخدمه تاعنا متحوفه. en même temps العجينه اللي تبقى au fur et à mesure نزيدو نحلو ونديرو. واش نديرو؟ هاي الخبزه جات سوا نقسموها على 4، وهذيك 4 نزيدو نقسموها كيف كيف يجونا مثلثات صغار كيما راكم تشوفوا. وهاو الحشو تاعنا واش نديرو فيه باش يجونا متحوفين. هذا فرماج تاع الطل، ديروا اي نوع تحبوا، برك يكون من النوعيه اللي يدوب. كي ديريه في الكرواسون يدوب ما يبقاش هكاك شاد روحو. كاين انواع بزاف في السوق، خيروا النوعيه اللي نتوما تحبوها واللي يحبوها ولادكم. ونديرو صدقوني هاد لي كرواسون هايلين وبنان، ومع لا سوب يجو هايلين. ندورو هكا سعفوهم باسكو لاباط طريه وهما طريين. فوالا يجو هكا. زيدو وحده. فوالا كما راكم تشوفوا فرماج هكا. وندورو زيدو وحده. يجو صغار وبنان، نوع من المملحات ساهلين ومع رانا في السخانه. هذا واش يوالم مع العسوب. فوالا وندوروهم غير تماك. وبيان سور نطلوهم بحبه تاع البيض وجنجلان والسانوج. دوك نوريكم. كملت لي ميني كرواسون تاوعي، درتهم فورم تاع هلال ودرتهم فورم تاع صويبعات. دهنتهم بشويه حليب وحبه بيض، ودرت لهم شويه سانوج من الفوق. هذا ما كان نديروهم يطيبوا. ودوكا نروحو نشوفوا لا سوب تاعنا، نشوفوا شنو الانغريديون تاني اللي نديروه لها. فوالا لا سوب تاعنا اي طابت، الخضره طابت وخدات هذيك لا كولور باسكو عندنا فيها كركم وكلش. كي طيب لنا كلشي واش نزيدوا لها لا سوب تاعنا؟ نزيدوا لها فرماج. هذا هو السر تاع البنات تاعها. وصدقوني ولادكم يولوا يموتوا على هذا لو جور تاع لي سوب. فرماج كيما نقولوا فرماج طارتيني، هذاك اللي يجي فريمون بنين اللي يحبوه دراري. ديروا حتى 2 مغارف هكاك وخلوه
واحد كيما نقولوا 10 مينوت نخلطو مليح مع العصوب تاعنا. هكا نخلطو مليح نخلوها كيما نقولوا يطلق شويه ونميكسيوه. هذه هي فوالا نخلوه واحد 10 مينوت ونميكسيو كل شيء. فوالا هاو العشاء وجد معنا. هاي لاصوب كيفاش تجي خاثره. وإلا عندكم كريم فريش تقدروا ديروا من فوقها ان فيلي تاع كريم فريش، تجي بزاف بنينه. لو غو تاعها يهبل ودراري سو راح ياكلوها. هام لي كرواسون راني قسمت لكم حبيبه. فوالا الفرماج ويجو خفاف طرايه. واش نقول لكم، نتمنى لا روتين تاع اليوم تكون عجبتكم. كثروا البارطاج ولي لايك واشتركوا معايا وفعلوا لي الجرس باش يلحقكم كل جديد. سلام.